السلام عليكم. الملح، هنايا الحليب والفرomاج غادي نستعملوه في الصلصة البيضاء. أنا عندي الزيتون مقطع دوائر، وغادي نحتاج كذلك الإبزار أو الفلفل الأسود. بالنسبة للصلصة البيضاء غادي نحتاجو فيها الجبن موتزاريلا والجبن الأحمر ولا كريم فريش، الدقيق والزبدة. نسيت موضعتهمش لكم في المقادير، مي تبعوا معايا الفيديو نوريكم الطريقة ديال إعداد آلة صلصة بيضاء بواحد الطريقة اللي كتجي بها لذيذة بزاف. صافي، هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجوها، وبسم الله على بركة الله. غادي ناخدو مقلاة،
كناخد هاد الشوكة كنتك الوسط باش ما ينتفخش معانا، كنوضع الصلصة كنوزعها بهذا الشكل هذا. ممكن لكم هاد الصلصة تعتمدوها حتى مع واللي عنده اي استفسار او تساؤل ممكن انه يتواصل معايا في لي كومونتير. مرحبا باي تساؤل منكم. مع السلامة الى فيديو مقبل ان شاء الله.